شو صاحبي، زمان نشوفك بهذيك تاع الكبش، راك فاهم؟ راك fond d'écran في عيني. الا بعثك مراد قول له ما يبقاش يبعث لي في العبادة ومن بعد نخلصوا. مشتي حلنا الباب. حلنا الباب. شوف راك غلط غلطه، هذه غلطه تشوفها مع الغلطات اللي حتغلطهم في حياتك. صاحبي حلنا الباب نهضروا الداخل في الدار à l'aise. تشوف لي الدار؟ حي على انت مزوج؟ لا لا ماشي مزوج، محسوب تشوف لي القش الصالون. كاش كيف صاحبي السترة، حنا تاع ستره. دخلنا صاحبي، حلنا الباب خلينا نفهمك الداخل à l'aise. فهمتك. انت حبيت دير لي ضغط خاطر ولابس كيما انا شي كيف داير، حبيت تفكرني انا في الشيخ ابراهيم، شيخ كريم، هاك فكرتني في الكونغ فو، يا مت الصاله وريحه ال tapis. شوف ما حليت باب تاع برا، هذا يقول لك دخله وخرجه. اسمع من الرحيم، اسمع. سمي مليحة، هو الواحد يدي اجر هكذا. بصح انا ماشي جنيه. شكون انت؟ انت كيف انت؟ انا انت شكون؟ انا انت. شو صاحبي؟ هاي ليكيدي لي، ليكيدي هذه تاع انا تا شكون هو؟ راك طايح ليك شغل هذوك تاع الفلام تاع الخلعة، وهذوك عباك في يصرى لهم، هذوك يموتوا شر الموتات مع التالي. شكون انت شكون؟ كاش نهار انبك ضميرك؟ انا jamais الحمد لله. انا هو ضميرك اللي jamais انبك. بصح الضمير يجي intégré داخل، انت كيفاك برا؟ راسك اللي صغير ومخك صغير، كون ندير dossier تاع سكنه يعطوني فيه. قاعد بيا. بصح انايا jamais شفت ضميري طويل عليا وما يشبهليش ورايح في الاس. انا ثاني كنت داير في بالي بلي انت شباب على هكا، راك ريعه. انا كون عرفت بلي هكا كون انتحر داخل مخك. وزيد انت راك اول واحد في مجرة درب التبانه قصر مع ضميره اطول. ما قنعتنيش صاحبي، قنعتنيش. شوف لازم ت renforcer ال dossier وتجيب بزاف كواغط. كيف renforcer ال dossier؟ راح ندفع عندك فيزا. المهم انا هو ضميرك، امنت امنت ما امنتش الله يسهل عليك، احمل ولا اهمل. معليش يا سيدي، قنعني على حسب عمري. دوك نروح لك حبه حبه. فرضا انت طوموبيل، انا موتور تاعك. باين الموتور تاعك Clio dCi N5 يخلط الزيت مع الماء. صح نقولوا ولا قدر الله امنتك. سبحان صح. واش راك حتزيد انت اضافه للفريق؟ الحاجة الاولى انا تشوفني غير انت، نكون معاك وين تكون، غير بلاصة واحدة باينة. والحاجة الزوجة جيب لي مطرح باك نرقد، خاطش عندي بزاف وانا راقد واقف، راني عيان. ايه جيب لي مطرح. عوا ما فيهاش صاحبي، انا حنزيد نركب واحد في حياتي نولي à deux. ما تساعدنيش عباك انت، ما تساعدنيش fort، انت اللي ما تساعدنيش. راك sûr؟ اي سرتها يا خويا، انا اللهم بلغت. قبل ما نروح برك بالك يعرفوا الناس باللي كتشوفني، خاش تكملها ملفوف. على خسارة هذه علاه 5 مغارف قهوة في gobelet داير قدام. هذه قهوتي وانا نحبها حلوة، 5 سكر، تا واش دخلك؟ كيفاش دخلني نخمم عليك انا؟ كون جات فيا يا حي بحال عليا كاع. بصح قهوتي هذه قهوتي، demandez حاجة واحدة اخرى تا انتم الضمائر واش تشربوا؟ قولوا قول للسيد. ما عندي ما نشرب انايا، كي تشرب تانك اللي شربت انا. فانيك هذيك كي شربتها انا. لا لا انا نشرب وحدي، تشرب وحدك. شتوه مجدي راح كاع فيها مسكين، على بالك. او يخلص، شفت كيفاه هايدا يصرا له اللي ياكل دراهم ليتامى. لا لا عبجو l'esprit ضربو جن. اسمع، قالوا لي سحرت وحده من السينيغال، هو يخلص شوية. جماعة الطاسه هذا يسحروا ما يجيش فيه السحور، دير antivirus. شو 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 راك تهضر بزاف قدام الغاشي هذوما، حتخلص عليك ملفوف. خذ رايي. كيف تهضر معايا كتقولي ملفوف؟ انا تعسق لك، فهمت يا؟ بركة ما ديرنا في الخلعة، بارك عنا سيد شوف راك كبير. على بالي بحتى واحد انا باش نفهمك، راني قلت لك ذوك. نقول لكم واحد الحاجة، راه نهضر معاه كش ما نقرعش. اي بالك يخبطك بسخريه، ماهوش مليح، ماهوش على ربي. اسكت اسكت، تو جا السيد، اسكت. خويا المشتي. صح رحيم. وش بيه هذا وراقد ولا يدير في ال suspense؟ اهدر. خويا المشتي، شفتك ماشي مليح وحبيت نقول لك حاجة، خفت توسوس لي وتفهمني غلط. هذا الوجه ماشي غير يتوسوسولو، ما درناش بزاف. هضر. انا صرالي هكا، كنت عند psychiatre، حكمتني dépression ورحت عند الطبيب خرج عليا. سقسيك بركة، شني نحي في حوايجي ولا نهضر مع روحي؟ شتك تهضر مع روحك مو كبير. هكا مع روحي؟ تهضر مع روحك. وثمتك عندك الحق صاحبي. هاي carte visite، روح عند الطبيب هذاك يخرج عليك. كيما تخرج عليك؟ مش فعلينا اخونا رحيم. جيب لي ربي carte visite حقها تايا الفاميليا. تاخذ رايي خليك منها، غير رميها رميها رميها. carte visite؟ اما لا كي راك ت insister هكا وماكش حاب نروح ليه، prochain arrêt راني عنده. انا عليك برك باش ما تخرجش عليك ملفوف. السلام عليكم. صا نيبو. تنفس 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 نفس، غمض عينيك. واش راك تشوف؟ تفضل ما خلينا منها. شوف نوري لك واحد التصاور. إيه؟ غير تشوف التصويره قول لي واش كان في راسك. ما تغمضش عينيك. ما تغمضش عينيك. شو طبيبي، لا ما نكذبش عليك، راني نشوف في كبش كحل. اصبر شو طبيب، بلا قرون. هذا يسوى 7 ملايين ولا طبيب؟ كبش كحل خلينا منها. كيف كيف؟ نروحوا لل deuxième، التصويره ال deuxième. اي طبيب. ها ركز معايا. شوف هذه، ركز معايا. راه اش راك تشوف؟ حي شو يوريني هذه هي السهلة كاع طبيب. شوف هذا القرط اللي ياكل فيه الكبش الكحل اللي بلا قرون. ها شوف وكاتبين لذيذ. قرط ولذيذ. خلينا منها. كيف كيف خلينا منها هذه؟ انا نروح للثالثه الاخرانية، هذه ولا الاخرى؟ ياك؟ ان شاء الله. ركز ركز معايا، تنفس. شوف مليح. ها اش راك تشوف؟ با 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 هذه واعرة. واعرة. ماشي هذه زملها قاعدة. شوف راني نشوف في صحراء كبيرة، شنو هذوك؟ زوج نخلات في الوسط ومنها واحة صغيرة وزوج هيبات. على طبيب، على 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 توري لي دوكا، على هذه الحلقة ديرها لي دوكا. ولا شتا هذاك كبش لك حال اللي بالقرون راهم يشويو فيه. خلينا منها. طبيب حبيبي نسقسيك برك، انت عندك ضمير في راسك؟ ضمير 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 تاعنا حنا، ضمير تاعنا تاعك تا. ايه عندي. صح يخرج برا. لا لا لا. انا الضامي تاعي يسركل برا، donc ما يجعو كاع برا. ما تقوليش هاو بيناتنا هنايا. هذه ما على باليش، انا مقبل كان معايا وكان ما على باليش، فهمت؟ علاه زعما جايبو عم بالك يشوفني، ما يشوفنيش، تشوفني غير انت. درت في بالك زعما بلي نخاف ونروح من نجي لك. ضربك بكف. واش بيك زعما طيح لي ضمير ومنا تضامير منفصل تاعي. اقسم بالله غير متصل. شو نقول لك حاجة، ناكل باطل، نشرب باطل، نرقد باطل، وعندك هضره هضره. ايه نهضر واش نهضر. نهضر واش نعمل لك عينك انايا. شوف ودير. نعم نعم. هذيك فهم منا طبيب هذاك وقت الضمير تاعك او منا ويدير لي هذيك تاع وش تبعني منا. وصل فيا كي نهضر معاك. كيف انت ما دير والو. هكذا؟ ما دير وشك. هكذا؟ راك قادر عليها دير. معليش شو الطبيب باش نفهمك، قرا هذه تاع المتحقه. لا ما تحقاش صح. باش نقول لك حصريا على قناة موجتي راح تشوف بنادم يضرب الضمير تاعو بقرعه. هاي تخوف فيا انايا. واش ايه واش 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 طبيب. واقيلا هبط compteur تاع تريسيتي. طبيب قبل ما نسافر انا قلت نشوف يا عمتي قليل جوج حبات بيض في مجيرية وليد كريستيانو او جاي. ها ما يهدرش مسكين. هذه هي ملفوف اللي قلت لك عليها بالك. حمام. ليش ما فيكيش ايد؟ حمام.